السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ في هذا الفيديو الاخوان غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي مهم بزاف وكيهم الناس ديال صناعة المحتوى والناس اللي عندهم الصفحات في الفيسبوك. هذا الموضوع غادي يهمكم بزاف الاخوان، خليكم مع الشرح باش تعرفوا علاش كنهضر لكم. الشرح ديال هذا الموضوع الاخوان اللي قلت لكم اللي هو مهم بزاف وغيهم الناس ديال صناعة المحتوى وبزاف الناس اللي كانوا عندهم profil فيسبوك ورجعوه الى تشغيل الوضع الاحترافي. هادشي اللي غادي نقول لك اخويا في هذا الفيديو غادي يهمك بزاف، وإلا ما درتيش غادي تندم في الاخر فاش تكمل الشروط ديال الفيسبوك. المهم الاخوان، الشركة ديال الفيسبوك فاش خرجت هذا القرار ديال الوضع تشغيل الوضع الاحترافي، يعني profil يولي بحال الصفحة، هذه واحد الحاجة اللي مهمة للناس اللي عندهم profil فيسبوك قديم، يعني الناس اللي كانوا عندهم profil فيسبوك مده 5 سنين ولا 6 سنين وفيه الاصدقاء بزاف. هذه واحد الحاجة مهمة لهاد الناس، حيت فاش كيدير تشغيل الوضع الاحترافي يعني هادوك الاصدقاء اللي كانوا عنده اصدقاء كيوليو متابعين فاش كيدير تشغيل الوضع الاحترافي. هي هذه واحد الحاجة اللي مهمه، ولكن الاغلبية ديال الناس كينساو واحد الحاجة فاش كيحول profil ديالو، اللي هي كينسى شحال من حاجة ما كيديرهاش، يعني ما كيطبقهاش في هاد الصفحة اللي هي الاخوان، يعني هذاك ال profil ديالك كنتي كتنشر فيه الفيديوهات اللي ماشي ديالك، يعني كدير لهم مشاركه، والمنشورات اللي ماشي ديالك كدير لهم مشاركه، وكتنشر فيه التصاور اللي ماشي ديالك. وفاش كدير تشغيل الوضع الاحترافي كتلوح الفيديوهات ديالك، يعني كتلوح الفيديوهات ديالك وكتنسى ما كتمسحش هذوك الفيديوهات اللي ماشي ديالك. وفاش كتكمل الشروط كتلقى واحد المشكل، يعني فاش كتكمل الشروط وكتدفع الصفحة ديالك للمراجعة باش تولي تحقق الربح من الفيديوهات ديالك، كيقولوا لك، كيصيفطوا لك واحد الاشعار في الاعدادات ديال الفيسبوك، كيقولوا لك باللي عندك محتوى غير اصلي، وكيديروا لك القيود على تحقيق الارباح وكيديو لك الصفحه، يعني ديك الصفحة ما باقيش صالحه لوالو. لهذا الاخوان، الناس اللي عندهم profil فيسبوك، دخل اخويا الفيسبوك ديالك للصفحه ديالك وبدا من الاخر ديال الصفحة ومسح كاع داك الفيديوهات ودوك التصاور ودوك المنشورات اللي كنتي درتي لهم مشاركة في ال profil ديالك، باش ما تلقاش شي مشكل في الاخر ملي تكمل الشروط، حيت بزاف ديال الناس وقع لهم هادشي. وفاش كيكمل الشروط في الاخر ديال يعني في الاخر فاش كيصيفط القناة ديالو للمراجعة كيلقى المشكل. لهذا الاخوان، ديروا هادشي اللي قلت لكم راه مهم بزاف. المهم الاخوان، هادشي اللي كاين. ان شاء الله الا كانت شي حاجة اخرى راه غادي ندير عليها فيديو. وبالنسبة للاخوان اللي ما عارفينش يعني فين كيصيفطوا لك هذاك الشيء في الاعدادات ديال الفيسبوك، غادي نوري لك فين. باش تاكد من هذا الشيء اللي قلت لك، غادي تدخل الفيسبوك ديالك اخويا على هذا الشكل، كتجي كتدخل هنا لوحة المعلومات الاحترافيه، تطلع لك بحال هاد الواجهة هادي، كتنزل profil ديالك تحولو للغة العربية باش تعرف فين. كتنزل هنا توصية بالملف الشخصي، كتنزل كتدخل هنا. فاش كتطلع لك هاد الواجهة كتنزل كدير حالة الملف الشخصي، كتدخل هنا. فاش كتدخل هنا ها هما هنا فين كنصيفطوا لك هذوك الاشعارات اخويا. انا الحمد لله ما صيفطوا ليا والو، حيت مسحت هادشي اللي قلت لكم. هادشي اللي قلت لكم انا درتو قبل ما نحول الصفحة ديالي، كاع داكشي اللي ماشي، كاع داكشي اللي كنت كنشر في ال profil ديالي مسحتو كلشي، عاد درت تشغيل الوضع الاحترافي. يعني كنصيفطوا لي هنا. عندما نتخذ إجراءات على ملفك الشخصي أو محتواك بسبب انتهاك معين ستراها هنا. يعني أي حاجة درتيها في الصفحة ديالك اللي ماشي هي هذيك راه كيصيفطوا لك هنا. مزايا الملف الشخصي: عندما تكون مؤهلا للحصول على مزايا يمكننا مساعدتك على الوصول إلى مزيد من الأشخاص. هنا الأخوان فاش كتدخل هنا النجوم. المهم الإخوان هادشي اللي كاين، باش تتأكدوا من هادشي اللي قلت لكم دخلوا لهنا راه غادي تلقاو كاع داكشي اللي قلت لكم. المهم هادشي اللي كان الخوت، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي، والله ولي التوفيق.